يا جماعة اليوم نص نهائي دوري ابطال، قسما بالله اليوم نص نهائي دوري ابطال. وين المتعة؟ وين الحماس؟ وين الشغف؟ وين الرغبة لتشاهد مباريات؟ ما في يا اخي. لكن beIN Sport نزل عنده من ساعتين مش واصلين 100 comment. beIN Sport هيدي ناقل القنوات، اكبر قناة رياضية، 100 comment مش واصله. وين الشغف؟ ما في like، ما في شيء. والله يا رجل لما يلعب البرشا والريال كل مرة بدوري ابطال قبل 3 ايام 4 ايام بتلاقي كله عم يحكي عن مباراة دوري ابطال لما يكون في برشا والريال. فوت وسط معنا يا. هلا لا في شغف ولا في متعه، مع انه البايرن وباريس هيدي يا جماعة مباراة الموسم، اقوى مباراة الموسم، زلزال. بس يا اخي ما في زلزال بال social media، ما في، ميتين. انت وانا كلنا ميتين. ما في، من دون برشا وريال ما في شيء اسمه دوري ابطال. هيدي الحقيقة يا جماعه، ما في شيء اسمه كره قدم. انا عم فكر يا جماعة من هو رايح سير شجع برشا وريال بدوري ابطال ليوصلوا بعيد، طبعا مش قدام فريقي، بس يوصلوا بعيد يا اخي لحتى نستمتع. يخرب بيت هالشغلة اذا برشا وريال ما كانوا موجودين بدوري ابطال. قسما بالله يا جماعة كاس الملك بيجيب مشاهدات اكثر من دوري ابطال. هيدي اذا برشا وريال منه بدوري ابطال او طلعوا برا كثير بكير بدوري ابطال. تشيلسي بدون معكم واسطه، هول متعه كره القدم ومتعه دوري الابطال.